منٹ تو پہلے ختم کر دی. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم میں بسم اللہ الرحمن الرحیم درود تاج پڑھنے کا شرف حاصل کر رہا ہوں. اس کو غور سے سنیے اور اس کے ذریعے سے اس کا ثواب جو ہے یا باری تعالیٰ نور قبول سلوی صاحب اور ان کی اہلیہ اور ان کے والد گرامی محمد بخش صاحب دولت بی بی مرحومہ مغفورہ کو پہنچائیے گا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد صاحب التاج والمعراج والبراق والعلم دافع البلاء والوباء والقحط والمرض والعلم جسمه مكتوبا مرفوعا مشفوعا منقوشا في اللحظ والقلم سید العرب والعجم جسمه مقدسا معطرا مطهرا مقدسا في البيت والحرم شمس الضحى بدر الدجى صدر الاولى نور الهدى كافر الورى مصباح الظلم جميل الشيم شفيع الامم صاحب الجود والكرم والله عاصمه وجبريل خادمه والمعراج سفره والسدرة المنتهى مقامه وقاب قوسين مطلوبه والمطلوب مقصوده والمقصود موجوده سيد المرسلين خاتم النبيين شفيع المذنبين انيس الغريبين رحمة للعالمين راحة العاشقين مراد المشتاقين شمس العارفين سراج السالكين مصباح المقربين محب الفقراء والغرباء والمساكين سيد الثقلين نبي الحرمين امام القبلتين وسيلتنا في الدارين صاحب قاب قوسين محبوب رب المشرقين ورب المغربين جد الحسن والحسين جد الحسن والحسين جد الحسن والحسين مولانا ومولى الثقلين ابي القاسم محمد ابن عبد الله نورا من نور الله نورا من نور الله نورا من نور الله يا ايها المشتاقون بنور جماله بلغ العلا بكماله كشف الدجى بجماله حسن جميع خصاله صلوا عليه وآله بلغ العلا بكماله صلوا عليه وآله وصحبه وسلم تسليما.